سلام سلم. والشغل؟ ما عيب يا ابوي، الشغل ما عيب. والله. عيل الشحي. ليش لا تمويم، ليش مستعيلين؟ والله العظيم اقول لك ذاك فلوس سوى الحين ملياردير. انا على الخبز. هي والله حتى البنك قال لي لا تجيب فلوس البنك، بس غلق البنك غلق. شوف بسيطة، غاز وطوبي باللي يديك كذا. ها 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 ما يبي على شغلك. غب علي قلنا ويا السوالف انا. الشغل ما عيب. انت بقى اسكت ما ولا لطك لطاح يا ابوزك بقى انت ويوه. شفت احنا باغينك تشوف لنا ترتيب لين هالرياض ومتضايق بعده. عشان احنا نبالك مصلحتك، نباك تشتغل. تو انت شوف الناس عاطلة عن العمل والناس تبى تعيش والشوت اقول شل الخراع على الراس ولا منة الناس. وهذا الريال سوى له ترتيب غاوي. وش سوى له؟ يقول لك واحد يبيع خبز ذيك الايام إيه. توش ملياردير. اقول لك البنك قال لي دخيل الله لا تجيب لنا فلوس بس. ها صدق؟ هيه انت ريول قبيلي. كيف واحنا ما قبايل؟ اقل لك هي لعب. بتطبخ خبز، انت ريول قبيلي بتسوى خبز. ما عيب قلنا لك. ما عيب ما عيب ما عيب. قل له احنا نسوي لد السوالف، لا لطموه الحين بدله. هذا اللي يبى مصلحتك انت، هذا اللي يبى مصلحتك. ودت هناك ودت جيب ودت هناك ودي يعني والله يا رجال. بقت وعثرتي. ابوي بقتلها. ولدكم حار جيب الفنانين اخوك. هذا ما بتشتغل. تبى انت يخبز؟ ايه خبز فيه خير؟ ايه والله. حاله في مين؟ وابو سيف قال بتبرع عليكم بهاي العزبة. المكان ليك. يا حافظ. لكن انت كيف تخبز؟ شيء حطب ولا تبي تسوي عضه ولا كيف؟ انت يا انك لا تدلع على راسك. لا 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 رجال غريب هذا اليوم. لا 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 ابو سيف إيه. شحي انت اقول لك انت عليك بس أنت اخبز. اندس انت اندس اندس لا اطلع انا ببيع. بوزك لا لا اسمع اسمع اسمع، هذا ترتيب غاوي. هو يندس. هو يندس داخل العريش يدور عندنا له راعي. واخبز. لا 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 وانا ما حق وانت كل الخبز ببيعه. تعال تعال صلح تعال له الاحترام للمكان والله العظيم انا عرفت كذا لطمت. بس تعال تعال تعال. ما يبي يشتغل ذا والله. انت ما تبى تعيش. الناس تعبانة. انت بقى هذا الرجال في الغنم. ما عيب. ها ها غنم غنم. قارن هوش بتطبيخ وش اسمه طوبي اريح اريح الخبز. اريح يسوي خبز على البيض ولا لا؟ يسوي. لا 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 انت حصلت لا لا. هي نعم شيء شيء والله العظيم شيء ريال يطبخوا. خلني ريول انقده يطبخ. وايدين يطبخوا. زين لا تقول وايدين ابى اشوف اقول لك بعيني. يوم يسيروا الحج. انت يوم يسيروا الحج خلص. يوم يسيروا الحج بقول من يطبخ من؟ بقول لك كلمة لكن ما تنطرد. ايام العروس قبل ايام العروس من يطبخ؟ ريايل عم. من ما ريايل. فرق الطبيخ بالعروس. بس ريول يخبز. هي نعم. عمي ريول يخبز. يخبز ويطبخ ويرعي الحوش بعد. بس ابوي لا تخبز طول. يا الله هذا وش ابو سيف؟ هذا دبس. كيف بعد الخبز ما استوى؟ مستوي الطوبه يا راشد الطوبي. بعد اكثر يجيب البيض. تبع معك. اقول لك طبخ ما تباها الشغلة بس ما تباها ما تباها. مولك مولك انت. شيء احترام للشواب الشحي. يا رجال ضيقت الشواب ضيقتهم. صلى على النبي. تعال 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 بس بس ما لا لا.